شوف هذه اللقطة في الدور الجزائري المنحرف، خوت العزاز، joueur يلعب في امان الله حتى صاب حجره ديرها قدا هاك، ضربته هنا للراس، طاح، ما عرفش كاع مين جات. خوت العزاز، imaginez انت خويا ولا انت اختي كنتي في بلاصتو تلعب وعيان، تجيك حجره كده تضربك وين؟ للراس. كون ضربته غير الصدر معليش، للراس يا خوتي، بالكم الراس قادر يموت، قادر يفقد الذاكره. imaginez par exemple بعيد الشر ومات، حنا نطلبوا له الشفاء خويا اللاعب بوشامه. imaginez ومات، يما كيف يصرى لها؟ بابا كيف يصرى له؟ خوتنا والله راني نشوف الدوري هذا راه غير رانا غير زدنا نديغرادو في ال niveau، اقسم بالله. الناس ولا تطور، les supporters ما شاء الله، حنا لا، les supporters مرة مرة يدابزوا، يكسروا الكراسه، يخسروا ستاد. شو ولا هذا خوت العزاز؟ انا نطلب من السلطات العليا ولا تاع ال football هذيك يا خويا، ديروا لنا حل هذو الاوباش هذو، ديروا لهم حل خوت العزاز. وانت خويا اللي راك تروح تسيبورتي، راك من نيتك وتخسر الدراهم تروح تسيبورتي؟ انا واحد من الناس ما نروحش. كل مرة يدابزوا، كل مرة يكسروا ستاد، كل مرة يتنوض الحرب بيناتهم. هما شكون؟ جزائريين في جزائريين. اسيدي راهي كاع طلعت équipe تاعك، شا بيطوا لك؟ يعطوك الشعر والله الفرق ما تديه. انتم اكتبوا لنا في التعليقات واش انا عندي الحق، واش راني نقول ولا لا. السلام عليكم.